نات. انت مدبرسه شيء؟ مدبرسه؟ لا، ليه ليه انت مدبرسه؟ ليه انا مدبرسه؟ انه احكي اذا بدك شيء احكي. لا، ليه عم تساليني؟ لانه حسيتك شوي مأوفرة. لا مش مأوفرة نادين، انت مأوفرة، انا مش مأوفرة. انا ماني مأوفرة، انا اخذها اذن، انا رايحة على ال pharmacie. نادين انا كتير كتير منيحة، ماشي انه هيك بس شوي على الخفيف، انه كان بدي اعمل قهوة فوت انه احضر الاخبار. بتعرفي انه هلا انه انا كتير كتير حاسه انه رح تصير نظرية الحياد تبع البطرك. حاسه رح تتطبق، مشان هيك. ايه انا كمان انه اكيد حدا من برا حيجي يقول له hey what's up bats، انه ايه what do you need؟ I will make it happen. ايه انت اطلب. لا لا، شو بدك انت؟ كل هدول القصص تسمع فيهم، شيعة الشيعة هدول، هدول هدول هو كل هالشي هول، ما هدول بيعيشوا مع بعض بسلام والحياد حيزبط. يعني معلش قولي إذا بك شيء on a scale of 1 to قليل فرزلة. أنا قليل فرزلة وقتها شفته يعني تفقلت، قلت خي عن جد شو هالدول، شو حلو، شو حلو، شو هالأمل، شو بدك نادين؟ هيك بيكونوا السياسية عن جد، طعم وباقي انلقح وقاعد. شو هالشعب الراقي، شو هالمستوى. كان كتير هيك inspiring fresh، حسيت fresh pineapple حسيته. رح ناخذ ال vaccin اكيد اكيد رح يوصل دورنا اكيد اكيد. كمان لا احذري شو رح يصير، كمان مصرياتنا رح يرجعوا اكيد اكيد رح يرجعوا مصرياتنا. ثالث شيء كل شيء ودوه على سوريا منهم ال vaccin رح يرجع كمان، رح يرجعوا يردوا لنا اياهم. ايه صح، لانه اكيد يعني ما في شيء بيروح ما بيرجع. ايه لانه بوميرانج تخزينة. ليك وقت تنقطع الكهرباء انه انا اصلا كان عم بالي اشتغل على حالي انه صير اقشع بالليل. انتي روبوت، انتي روبوت، انتي روبوت. انه اذا سالني الدركه وين رايحة بقول له الاذن معي. لا hello دا وطن. علمونا انه دائما بتقولي نادين على حظك كتر خير الله. شو بدك؟ شو بحر، الجبل، الارض، ال vaccine، اخذوا لك مصرياتك، ما معك تمشي. بس هيك انا منيح، انت كتر خير الله.